مرحبا وأهلا وسهلا فيكم. أنا سلطانة تميمي. رح تعرفوني أكتر، تتعرفوا علي من خلال الفيديوز اللي رح تشوفوها بهاي القناة. بدك تعرفي كيف تنسقي بين ألوان الميك اب وعم تشوفي بشرتك عم تتعب ومش عم تعرفي كيف انك انتي تتعاملي معها. بدك أفكار عن العناية الشخصية، العناية بالبشرة. انتي وصلتي للمكان الصحيح، لأنه أنا بهاي القناة رح شارككم كل تجاربي بهذا المجال، إن كان بالتجميل أو المكياج أو العناية بالبشرة أو ترتيب الشعر أو الفاشن. وإذا في مواضيع تانية كمان حسيت إنه هي رح تفيدكم كمان رح حطها بهي القناة، لأنه أنا بدي الكل يستفيد. إذا عندك مناسبة معينة وعم تفتشي على ميك اب بدك تعمليه انتي بالبيت، أو مثلا في منتجات معينة عم تفتشي عليها بدك تعرفي شو الأشياء المنيحة، شو أحسن ماسكارا، شو أحسن آي شادو إكسترا، كل هالأمور هيدي أنا بغطيها بقناتي، ومرتبة كل المواضيع تحت قوائم تشغيل لحتى يسهل لكم عملية الوصول للمواضيع اللي انتم بدكم تشوفوها. إذا عندكم أي سؤال أو استفسار عن أي موضوع، أو مثلا عندكم اقتراح عن موضوع معين حابين نحكي فيه، اكتبولي تحت بالكومنتس. وأنا بحبكم كتير وبشوفكم بالفيديوهات الجاية. خليكم متابعيني. I love you all. Bye.